الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف كتشوفوا معنا حاليا كنتواجدوا في الخروف الاسباني اللي هو راه مداير له الثمن 63 درهم الكيلو في الميزان. هذا الخروف هذا déjà كان يعني بحال جانا الديار المغربية كما بعد واحد 5 شهور ولا 6 شهور، هو يعني اقل ما ديال المغرب. الحمد لله، كما شفتوا معنا تبارك الله كاين الفرطاس، كاين الخروف، كاين الخروفه، يعني كاين الحولي، يعني اغلبية هادو الخروفات الصغارين. الميزان ديالهم كيتواجد ما بين 35 حتى 55 كيلو، الثمن اللي هو 63 درهم الكيلو. وحروف يعني بان داك الشيء في المستوى، يعني حاجة مزيانه. هذا هو الخروف الاسباني. غادي دروك نسولوه بشحال يعني maximum شحال كيجيب الخروف، يعني بحال دار 35 كيلو ولا 20 كيلو ولا 36 كيلو، شحال الثمن ديالو كيكون؟ واش هذاك هو ال maximum ديال الثمن ديالو؟ واش هذاك هو اخر الثمن ديالو؟ وغادي نشوفوا ردوا عليكم الله. اخوان، كما شفتوا معنا الخروف الاسباني في مدينة بركان حدا اوتيل مازوز، هاي طريق مداغ راس الماء، ال rond-point ها هي، طريق السعيديه ها هي. الخروف الاسباني هنا بالميزان 63 درهم الكيلوغرام. الخروف الاسباني اسبانيا. هادو جاو direct من اسبانيا لهنا ولا كانوا عايشين déjà هنا في المغرب شوية؟ آه، كانوا هنا في ferme 3 شهور وما عندنا. يعني بحال تبلدوا شويه. 63 درهم الكيلو. آه. راه قولي فيهم حتى الفرطاس هاد. ياك فيهم حتى الفرطاس هادو. خروفات وكاين الفرطاس وكاين الحولي. déjà كانوا يعرفونا في المغرب، كانوا جماعة جاو 3 شهور ولا اقلموا الوقور ديالهم. اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كشفتوا معنا احنا في رحبه خرفان ديال الاسباني، الخروف الاسباني. كما شفتوا تبارك الله حنا كاين القفاص وكاين الخروف. 3 شهور ولا 4 شهور اللي هو هنا في البلاد، يعني تاقلم مع الجو ديال المغرب، الماكلة ديال المغرب، يعني تقريبا ولا بحال الخروف يعني عادي ديال البلاد. وراه داير الميزان يعني 63 درهم الكيلو. كما كتشوفوا معنا كاين التفاصيل، كل واحد كيبغي الحجم ديال الخروف. الميزان كيبدا ب 35 حتى 55 درهم وحد سعيد. كما شفتوا البلاصه، حنا هنا حدا الكوابه.